من اول استعمال راح تشوف الفرق وعلى كفالتي. نسمع الصلاة على النبي مع بعض ويلا. اختي الغالية، عندي هون زيت الزيتون، زيت الزيتون، وعندي هون سكر بودرة، سكر بودرة. اول شي بسم الله راح احط اختي الغالية 4 معالق زيت الزيتون، وراح احط معهم اختي الغالية سكر بودرة معلقتين. المعلقة اللي عم استخدمها يا اخوان المعلقة صغيرة ما كبيرة، وراح اخلطهم مع بعض اخواتي هذا الشكل حيث يندمجوا مع بعض ويدوب السكر مع الزيت. باذن الله اختي الغالية بس شفتي ابنك عم يسعل جربي له هاي الطريقة وراح تدعي لي من قلبك بالمية مية باذن الله. لا تنسوا يا اخوان تشاركوا هالصفحة لقرايبينكم ورفقاتكم مشان نستفيدوا مع بعض. هذا الشكل اخواتي صارت النتيجة عنا جاهزة، صار مثل شراب السعلة. اختي الغالية فينك تحتفظي في هالكمية، فينك تحتفظي في هالكمية في البراد. كل ما شفتي ابنك عم يسعل شربيه معلقة. اخواتي ملاحظة هالطريقة بتصلح من السنة العمر للعشرة، ولكن هلا بدي اعطيكم طريقة ثانية للعمر شهر لل10 شهور. اختي الغالية عندي الصبح عندي اللي بفيق الولد الله يخلي لك اياه بتشربيه معلقة على الريق، معلقة على الريق. بين الظهر والعصر اختي الغالية بتشربيه كمان معلقة واحدة. قبل النوم اختي الغالية ضروري تشربيه كمان معلقة. شربناه 3 معالق اختي الغالية قبل النوم. اذا عندك دهن قطن او فازلين ادهني له منطقة صدره وباذن الله ما بيبقى في شيء لتاني نهار. هاي اول طريقة يا اخوان خلصنا منها من السنة لل10 سنين. بنجي اخواتي طريقة كتير سهلة وكتير بسيطة وفعالة للعمر شهر والعمر 10 شهور. اختي الغالية ما عليك غير مي سخنة، مي مفترة. كل ما شفتي ابنك صار يسعل شربيه اختي الغالية قدر معلقة مفترة، معلقة مفترة. واذا بدك كمان اختي حطي له معاها شوية سكر مطحون، سكر بودرة. هذا الشكل اختي الغالية وحركي وشربيه منها كمان معلقة. هذا الشكل كمان قبل النوم مرة، ووقت البفي وبين الظهر والعصر شربيه معلقة وبإذن الله رح تدعي. ملاحظة يا اخوان من لا يشكر الناس لا يشكر الله. اخواتي شكرا لكل اخت عم تشارك هالصفحة لرفقاتها وعم تكبر عائلتنا، وشكرا لكم على تقريبا 19,000